اشرف، bonsoir. حسنى، مساء النور. وصال، اهلين. زكريا، سير كنت تحشم، سير سير قلب على ما يدار، سير. احمد، غدا معروضة للعشاء، غنمشي نتعشى، تجيو تعشاو معايا. حبيب قلبي عرفة، انت ذات نفسك قمر. نهاتي لا راه à chaque fois هما كيبقاو عساسين عليا، il faut تنبدا ندير شي live كيبقاو يسجلوه باش يحطوه في الصفحات عندهم وباش يبارطاجيوه في les groupes ويبقاو يعايروا، وهما راه عند بالهم قضاو شي طايله وانا ما على باليش، كيزيدوا يشهروني فقط لا غير. عماد، الحمد لله ربنا يخليك. مرحبا بك سعاد. خالد الغزال، امال الغزال، حتى انا توحشتك اختي، الله يحفظك. هناء، نورك بارك الله فيك. توحه باني عندي اختي، خصك تمشي تعزي في voilà، ما عندهم ما يدار نهاتي. انا ما عارفينش بانه يعني انا open minded، ما على باليش يعني. انا je sais bien بانهم à chaque fois كيتسناو فوقاش ندير شي live ويبارطاجيوه باش يبقاو يكتبوا شي عناوين مؤثرة، ودخلت كتفرج كتلقى ال live ما فيه والو، مجرد انني كنتواصل مع اصدقائي ومتابعيني على الفيسبوك وهما ما عندهم ما يدار نهار وما طال مقابلين اميره كيتسناوها فوقاش دير شي فيديو باش يهزو يصوروه ويلوحوه، قلة ما يدار. سعاد، الله يحفظك الزين. موجودة مصطفى. توحى، شنو رايك في هادشي اللي وقع سعد المجرد؟ زكريا خويا، غنقول لك جوج كلمة قدام هاد الناس وانا عندي 54,000 متابعين. الا عندك شي كبت جنسي عطا الله افلام السكس ممكن تمشي تفرج فيها وتفرغ داك الكبت ديالك، اما لا بقيتي متبعني راه غتسمع غير الهضرة اللي غتضرك وغادي تشوه راسك، وشحال من واحد غيقرا التعليق ديالك وغيقول لك تفو عليك حيت انت عندك تخلف عقلي وكبت جنسي. فخرج بكل ادب، خرج من ال profil ديالي، وداك المصطلحات اللي كتعبر على الكبت ديالك ممكن تستغلهم في حاجة اخرى، اما غتبقى متبعني انا راه ما عندك ما يدار. من ايه يا محمد حبيب قلبي دودي؟ ميرسي لوليتا. توحه، سعد المجرد راه شدوه في فرنسا عاوتاني بتهمه الاغتصاب. مروان، ça va الزين. voilà نهضروا بالواقع، وراه داكشي راه واقع، يعني شنو كاين شي واقع اكثر من هكا؟ مهدي، مساء النور. مصطفى، مرحبا بك. ابتسام، نورتي صفحتي. بابلو تيضحك، الواقع اخي بابلو ما عنده ما يدار، واحد مسكين عنده كبت جنسي، داك الكبت ديالو تيفرغو مبقى مقابل الاميرة، هو ما فخبرش بلي الاميرة راه غضرب ليه الطر. لا ماشي مع la police، هو قبطوه بتهمه اغتصاب في فرنسا. يحيى ليه هو حضرتك زملكاوي؟ مش مشكلة عادي يعني. الله يحفظك كريم. غازي لوليتا كضحك. حسنا ça va الحمد لله. خنسه، الله يحفظك خنسه، الله يحفظك ليا بابلو. غدا غادي يخرج سعد المجردي والله يطلق سراحه مسكين، مهما كان هو ولد بلادنا يعني، مهما نضحكوا مهما نتناولوا الموضوع ديالو بسخريه يعني، ما تبغي الحبس ما تبغيش العدوك، ايا كان هو مغربي ولد البلاد. تالف في العنوان مصطفى والله ما كذبتي. ميرسي يا يحيى، ربنا يخليك. منى ديور، الله الا دايرة لهم الحناش اختي، ما كذبتيش. قصدك ادعي على الزمالك مش ادعي على الزمالك. حاضر. الله يحفظك ابتسام. ميرسي حسنه. اكيد طبعا ان المتهم بريء حتى تثبت ادانته، طبعا اكيد، وندعيو معاه الله يفكو حيلو. سعاد اختي والله ديما خلق. لم يتهموه بالاغتصاب. جاك الحمر واعر. ميرسي منى ديو، بارك الله فيك. Bien sûr الحبس ما تبغيش لعدوك. الله يعطيه لهادوك تاع الزمالك. برافو عليك خمسة. عيط لك سعد قالها لك ليلى وسلمي لنا عليه. ساره الحمد لله le rouge. Merci شادي. مروان الله يحفظك زاو. يحيى انت عملت حفلات بالمغرب، ربنا يخليك، والمغرب كمان بيرحب. فاطمة الزهراء حبيت وحشتك. ميرسي لميا. وفاء انت حبيبه قلبي، حتى لو انت زملكاويه انت حبيبه قلبي. بصوا يا جماعة، انا عندي اصدقاء زملكاويه كتير، منتهى الادب ومنتهى الرقي وقمة الاحترام، يعني صوابعك مش شبه بعض، بس في زملكاويه يستاهلوا الحرق بصراحة. وياه تحا انت تشوفي اختي، الله يهدي ما خلق احسن. C'est vrai. الله يحفظك اسومه. ابتسام قالت لك قولي ما بقاش بنات الناس في المغرب يحيد البنت يديها وفرنسا يتحرش بها. الواقع ان هادشي مازال متاكد منه والو. ثاني حاجة، السيد مشهور والصحافة والروينه واوتيل كبير في باري، وعادي يفكر في الاغتصاب. راه بزاف اللي باغيين يهرسوا المغاربة وحلين اليوم. مهدي شوف حبيبي، انا ضد هاد القضية هادي، حيت دائما شي حد تيكون مشهور كيتخبى وراء الشهرة ديالو، وتيبداو الناس يقولوا اول حاجة تيفكروا فيها احق هذاك مشهور هذاك كيبغيو الناس، راه ما يمكنش يدير هكا. وكتلقى العكس صحيح. بحال واحد المثل الانجليزي تيقول لك بان الشفار ملي كيبغي يتخبى كيمشي يتخبى حدا الكوميساريه، حدا البوليس، لان البوليس ما كطيحش بالهم ان داك الشفار راه مخبي حداهم. كنتمنى تفهم شنو قصدت بهاد الكلمة اللي قلت لك دابا. وتنظن راه سعد المجرد راه ماشي هو مايكل جاكسون باش غيديروا ليه مؤامرات. السيد راه متهم في امريكا وفي تونس وما عرفت اخي عاوتاني. شوف حتى شي حد باقي ما عرف شنو كاين، وحنا ما كنتمناو ليه الا كل خير. يا ربي تفك سجنو على خير، ايا كان هذاك فنان ولد بلادنا، ما نبغيوش له شي حاجة المضرة. هي كتقوى الاجتهادات ان كل واحد شنو تيبدا يقول. و je sais bien لان مسالة الصحافة انا عانيت منها كثير، يعني غير في الماتش ديال الوداد والزمالك انا كنت كنعاير غير في الزمالك، ولقيت صحافة مغربية كيهاجموني انا، فلله في خلقه شؤون. ميرسي ساره، تحية لطنجه. انت كلمت مايك؟ لا خلاص انا ومايك بقينا حبايبي، انا اعرفه مش هيعرف يقفلهولي. داكشي اللي كاين شي ما عندك الحق. عجانه على انت كديري ال live عريانه ما كتحشميش. اش لابسه واش عريانه، ما كتمرقيش. والله يعطيني وجهك. سيري ما مسالياش لك في هاد الساعة هادي. سيري ها انت اش لابسه، بغيت تشوفيني شنو لابسه قولي، بغيت نشوف شنو لابسه. خرجي اختي من ال live بلا ما تعصبيني. امال خديجة صيفطات لك message، هذيك مسكينه راه شرفات وتلفات. شوفي هذيك راه دايرة بحال شي وحده، يعني انا نعطيك واحد التشبيه صحيح، هذيك دايرة بحال شي عاهره كانت كتخرج وعندها واحد القبول، شوية كبرت في السن تلفات بها الايام، داخت وهي تقلبها حاشاكم تعريس، يعني تقواديس صافي. فما تديش عليها لا حرج على المرضى، هذيك مسكينه ما تديش عليها، بركة داكشي اللي فيها ما نزيدوهاش حتى حنا، ما تجاوبيهاش امل. ولا صوري لي ديري لي screenshot شوف شنو كاتبه. الا انت كتظني انه وصل للعالمية، عرفتي باش توصل للعالمية شنو خصك؟ صعيب. مريم حسناء الله يحفظك. بابلو والله القسم Voilà هو خنسه قالت لكم هو دارها في ميريكان وعطاوه المنع انه يدخل. Je sais عندي خبر من اصول اليابان نقدر. Oui بصح. السلام ملك. وليد، انت يلاه دخلتي وكتهضر، شكون اللي قال لك انا فرحانه؟ ولا غير جيتي ما لقيتي ما تكتب وانت تكتب؟ راه واقيلا لا عاودتي live غتسمع، غتقول بان راني قلت بان حنا مغاربة ومهما كان هذاك ولادنا ولد بلادنا ما نبغيوش ليه شي حاجة خايبه. ما عمرك تدخل تكتب شي تعليق وتزرب فيه وانت ما سمعتيش ال live من اول. الوليد بن تركي ولا ما تسماك الله، الله يحفظك. وانت كتكتب من المغربيه، علاش داير ديك السمية زعما ديال الوليد بن تركي؟ زعما علاش ما معترفش بسميتك؟ ما عجبكش؟ ميرسي سيام، الله يحفظك. اسماعيل، هذه واحد خيتي من دوك الالاف دوك اللي ما عندهم ما يدار، اللي مقابلين اميره. شكرا سيام. فردوس السلام. جلال، voilà، هو ما شافش بالله انا راه دعيت معاه وقلت يا ربي تفكوا حيلو هذاك ولد بلادنا وما نبغيش له المضرة وما نبغيوش ليه شي حاجة خايبه. يعني مهما ان الصحافة ومهما الناس تناول المواضيع بسخريه، الا اكيد انه الحبس ما تبغيش لعدوك. فهو داخل تينقز دغيا، بغى يشارك، المهم هو المشاركة داز توا. وفاء حبيبه قلبي، حاب اشرح لك بعدين. ايناس الغزاله، خويا وليد، الا عندك مشكلة في الفهم هذيك مشكلتك، انا غير مضطرة نبقى نشرح لك، خليك من المتتابعين واسكت. voilà اللي ما قاد بفمو، هاي جاوباتك حسنه. انا راه ما تنبغيش داك التصرف في القاء الاحكام. oui voilà، بغى يبان في الشاشة، مرحبا به، شداتو الكاميرا. نبيل الغزال، ça va الحمد لله، الله يبارك فيك. لاباس الزين ديالي. نحييكي من الاردن، تحية للاردن للناس الاردن، احلى سيام. اميره ميرسي على l'accept j'aime. مرحبا انتصار، مرحبا. ميرسي حسنه. اسماء ça va، merci beaucoup. دوري لينا الكسوة، ها الكسوة ها هي. كيعجبني هاد الالوان هادو. صفاء قالت وليد قالت لك صفاء ديها في راسك ياك ما تنسى والله ما كذبت يا صفاء، عندك الحق. هادو زوينة هادي، فين ما ندخل live قبل ما عاد ما عندهم ما يدار. صفاء اختي والله القسم، شوفي هذاك قلة ما يدار، كوني على يقين انه هذاك راه قلة ما يدار. لو كان عندهم ما يدار انا على يقين ما يديروش هكا. الهام non y a pas de souci merci. تابعه، الله يحفظك ليا ايناس البلغيتي الغزالة. دافيد توحشتك دافيد، ميرسي حسنه، c'est très joli. merci نبيل، ميرسي منى ديور. فدوى سي محمد ديال واحد النهار واحد الاخت لقيتها مبارطاجيه ال live ديالي، لا داعي لذكر اسمها باش ما تشهرش على داري، ومبارطاجيه ال live ومصوره كاع التعليقات ديال البنات وتكتب واو اش هاد البنات داخلين تيديروا عندها، يلا حسدونا حتى على البنات. سي محمد السلام، d'accord جلال OK. فاطمة الزهراء ça va حبي. ندى بالحاج، انا حبيبه ديالي ما عرفتش اختي تشوفي هاد الناس، والله الا ما انا ما كتبتيش. سي محمد والسلام عليكم، راه قلت لك السلام وما سمعتينيش. انتي فين اميره؟ انتي دابا فين؟ انا في داري. voilà بنادم ما عنده ما يدار. voilà اللي بغى يهضر يلعن طويل، الله يجعلهم ما يقولوا حتى غدا العيد. الله لا يعطيها العمى، الله يحفظك اسيام. voilà صفاء راه اكاد اجزم انه ما شافت live، راه غير داوي مسكين، داوي خاوي. دابا نديرو في سبوتيد، علاش لا؟ ارتاحوا يا الحصة ديال زوينة هاد الاغنية. شيماء، oui، تيتيز كيتابع تيتيز. شتي، احنا تيتيز اسره مع بعضينا. والله الا مسالي قبو. ياسمين ميرسي الزين ديالي. اللهم قوي حسادك، الغيره كتقتلهم منك. ما فهمتش اختي، والله ما فهمت. انا راه شوفوا، انا راه ابسط خلق الله، انا راه شعبية وبنت الشعب وتنحماق على البساطه، والله يقتلني مع الناس البساط. راه ما عنديش مع داك التفرعين، وتا فرعن جات معايا. غير انا ما تنبغيش بنادم ما عنده ما يدار. يعني انت ما كتحملينيش ولا انت ما كتحملنيش، ما تبقاش تدخل تتابع ال live ديالي، دير ليا block وهني راسك. اما chaque fois تدخل تبقى تدخل تعاير، هذا ما عنده حتى معنى. شرف الدين، ما فهمتش شنو التعليق ديالك اخويا. زينب لابسه كسيوه، ها هي. انا غادي عند سعد ندي ليه القفه، شكون بغى يصيفط ليه شي حاجة. فيك الخير نبيل. اسماء، oui العام كله الجو سخون، oui ما عنده ما يدير. سي محمد، oui partagez، ماشي مشكل حبيبي. ما لقيتي فين تستاسيوني انا وفي، اجي ستاسيوني حدايا. كبيتي كنحماق عليك بزاف، الله يحفظك ليا مليكة الغزاله، merci beaucoup. جيتي كتشبهي للداوديه اليوم، كنحماق انا على الداوديه، كنموت عليها. ندى، هذيك لاله خديجة راه سخن عليها راسها. راني فسرت لكم شنو الوضع ديال ديك لاله خديجة، انا نعاود نفسرو لكم وسمحوا لي. هذيك لاله خديجة دايرة بحال شي عاهره فتاة ليل، تتكون عاطياها الوقت، يعني انها مقبولة وكتخرج وكتفعل وكترك شوية، كتبدا تكبر كتهتر، كتكون كتلقى ليا محزقات عليها، désolée pour le terme، يعني انا استعملت مصطلح قريب لينا حنا كمغاربه. فكتلف بها الايام، كدور ما كتلقى ما دير، كتعتزل مهنة العهر OK والفساد، وكتلتجئ بين قوسين لمهنه القواده التعريس. فما عندها ما يدار، مقابله بنات قد بناتها. هذه هي لاله خديجة، هذه راني شرحتها لكم، وراه الصحافة بداو كيكتبوا عليها بزاف. اللهم قدرني على فعل الخير. لبنى الغزالة merci beaucoup، الله يحفظك اسيام. اجي ستاسيوني حدايا نوفل، مرحبا بك. الله يحفظك يا شرف الدين، بارك الله فيك. تتطور، oui voilà، التعبير صحيح شيماء، برافو. تتطور المهنة ديالها، فهمتي. طلبوا لها العفو في هذا النهار هذا، والله قسم الزوله شي فاتحة وقولوا الله يعفو عليها. ما مسالياش لها انا باش ما غنعمرش راسي بها. ما هاد خديجة لاله لقاتني كاتبه واحد ال post، ما لقات ما دير، دخلات كتعاير شوية وهي تقول لي راه دخلي قراي ال post، راه تلقاي التعليقات ديالها، راه ما مسحتهمش خليتهم. voilà لاله خديجة الجراره طلعت قرايديه. voilà عرفتي من دوك صحاب الخليج، دوك اللي كيلبسوا 7 طون ديال الدب هنا و7 طون الدب هنا وعرفتي وداك غيقولوا عاوتاني كتهاجم الخليج. انا تنعترف، انا راه ما كنحمل لا خليجيين لا بصفة عامة، ما عنديش معاهم، ما تنحملهمش. فهي وحده منهم، يعني هي كتدافع عليهم، فلقاتني كنسبهم بقى فيها الحال. هذا ما كان. voilà نوفل من عاهره الى voilà العز، برافو عليك. واختي راه داخله في الخمسينات يعني. دابا عندي الساعة الوحدة قل ثلث. اسماعيل oui voilà طلعت grade. كي جاتك ندى، كي جات شتي الفرقة، ديك الفرقة ديال بحال هكا شفتوها. سفيان برافو عليك، دايرة بحال التفو مثلا. voilà حيت انا هادوك النوع انا ما عنديش معاهم، سبحانك يا عظيم والله القسم. انا فهي لقاتني تنعرف واحد الخليجيين وبقى فيها الحال، ما عرفتش علاش بقى فيها الحال. ربما لانهم تيعطيوها اكراميات مسكينه، تتاكل معاهم طرف الخبز. اما انا مخير في دين مو كنجري عليه من الباب المحل، كنخليش يدخل عندي. ما عنديش معاهم، فضربتها النفس عليهم مسكينه. ما الله يعفو. منال انا معروضة غير العشاء حبيبه ديالي، ميرسي اطيب. اكرام bravo voilà. سناء السلام عليكم، سمحوا لي الا داز شي message ما قريتوش. voilà الخليجيين تيعطفوا عليها، تيعطيوها طرف ديال الخبز. الله يحسن عوانا، الله يعفو عليها. شي كلمة في حق سعد المجرد، الله يطلق سراحه اخويا. شوف نوفل، مهما كان هذاك مغربي ولد بلادنا، يعني ما نبغوش الشماته فيه. يعني انا لقيت واحد اللبنانية كاتبه عليه بواحد الطريقة استفزتني ودخلت جاوبتها، واخا حنا نستهزئوا ونضحكوا، نستهزئوا بالموضوع، وهذاك كيبقى مغربي ولد بلادنا، الله يطلق سراحه على خير. نتمنوا ما تكونش القضية معقدة بزاف. voilà، هذيك الاخت خديجة من النوع اللي كيساهم في انماء العلاقة بين المغرب والخليج، الله يعطيه العذاب. والله الا صافي ما كذبتيش، الله يعطيك الصحة حسنه. اكيد انا لا اعمم، انا اكيد طبعا انا عندي صديقات خليجيين ونعمه، يعني open، عقلية متفتحه بزاف، ولكن انا ما تنحملش الرجال ديالهم حقيقه، يعني ما تنحملهمش هما. نجيكم من الاخر باش ما نكذبش، انا ما تنحملهمش، لا هما لا عيالاتهم، لا هما كيدعيو الفضيلة ولا يملكون. يعني كيعيروا بنات المغرب، كيقول لك بنات المغرب فاسدات وفاسدات. قسما بالله وانا قد كلامي وقد هذا الكلام اللي تنقول ونتحمل مسؤوليته. اجوا لتايلاند وشوفوا الخليجيات اشنو كيديروا، شوفوا الخليجيات اشنو كيديروا. راه اللي كيديروه الخليجيات راه مستحيل ديروا اكبر عاهره في اوروبا ولا في المغرب، مستحيل. راه اللي كيديروه الخليجيات واللي كيديروه رجالهم اكثريتهم lesbiennes وشواذ. انا تنقولها ونتحمل مسؤوليتها. ميرسي فدوى، والله ما كذبتي بالله. قال لكم كيغني لمن شكي حالي. انت المصريين ولا اللبنانيين اللي عجبهم الحال على ود سعد المجرد، هما راه عندهم فضائح كثار. بركة غير احمد عز عاوتاني، شوفوا الفضائح ديالو، رانا زينة شوهاتو. راه الجمل ما تيشوفش حدبتو، تيشوف غير حدبت الناس. ندى bien sûr نجاوبها، حيت لبنانية داخله كتعرف مغني ديالنا، c'est normal غنجاوبها، حتى ولو يكون ان سعد المجرد مخطئ، وحتى لو يكون ان سعد المجرد يعني مرتكب داك الفعل. ولكن ايا كانت لبنانية ما غاديش تجي تورينا الفضيلة وتجي تبداي تعاقي علينا وتقولي. هي كتبات بانه شدوا حوايجهم مقطعين وتما عصبتني، دخلت جاوبتها. صفاء moi aussi، بارك الله فيك. الشيخه هنا ما خصكيش تشوفيهم في تركيا، اجي شوفيهم في تايلاند. انا كنقول لك اجي شوفيهم في تايلاند وشوفيهم في سويسرا. انا شفتهم في سويسرا وشفتهم هنا في تايلاند اش كيديروا. وفي الاخر كينوضوا يقول لك احق المغربيات احق المغربية مسكينه، الا خرجت راه كتكون عندها، الا خرجت الفازات كتكون عندها ظروف، اما هي كتلقاها لاباس عليها وهي كتخلص راجل باش يمشي معاها للاسف. والله ما كذبت يا سيام. تتساهم في تقريب العلاقات بين الدول اكثريتهم، يعني باش نكون وربي شاهد على هذا الكلام، انا ما كنكذبش. وتيجيو عندي المحل يسهروا بزاف، انا تنشوفهم، كتلقايها هي lesbienne والراجل ladyboy شاذ، OK، وعايشين الحياة عادي جدا. ايوا منين تيطلعوا لبلادهم تيبقى يقول لك حقا المغربيات المغربيات المغربيات. واجوا تفرجوا عليهم هما اش كيديروا في تايلاند. ايمان لويز، السلام. امل، امل هي صيفطات لك، ما كنتيش تقراي ال audio ديالها، خليها دابا ندخل نشوفها. امل صيفطي ليا في الواتساب؟ non، voilà، قد الفم قد الدرع، c'est vrai. هنا اميره، شحال l'âge ديالك خويا؟ انايا مواليد 25 شهر 1 79، عندي 37 سنة في عمري، وعندي جوج بنيوتات، بنتي الكبيرة عندها 15 عام والصغيرة عندها 6 سنين. انا ضد ديك المسالة ان المراة تكذب في العمر ديالها. علاش؟ حيت حنا ماشي كنصغروا، راه غاديين وكنكبروا. فكتلقى شي وحده كتقول لها شحال في عمرك، ما كتبغيش تقول اولا كتكذب. علاش؟ عندي 37 سنه، كنفتخر عندي 37 سنه، وعندي بنتي كتبان بحال صاحبتي، ما كتبانش بنتي، كتبان بحال اختي. ناديه bonsoir. لميا اختي، ماشي انا ال admin في سبوتي، دابا نقول ال admin ندخلك. والله الا دايرين الشوا في تايلاند بالله. سمراء، راه حتى انا اختي، شوفي، انا راه تيجيو يسهروا في المحل عندي، راه انا اللي تنشوف شنو تيوقع، شنو كاين وشنو تيديروا. راه شي حوايج اللي كتلقاي شي وحده عاهره professionnelle ما تقدرش دير داكشي. ميرسي شيماء، الله يحفظك، الله يحفظك احسن، امين يا ربي. طقاقات. والله القسم غنعاود لكم هذه غتضحكوا قسما بالله. والناس اللي خدامين معايا واللي معايا راه عارفين هذه الواقعه. وقعت عندنا في المحل وحده هي وبنتها كويتيات مضاربين مدابزين، مالكم ما مالكم، وهي تنقز ما قالت لك هي من الصبح مستانسه مع صاحبها في البيت وما خلاتنيش انا نشرب. انايا طحت في الارض بالضحك. الام شدات بنتها سلخاتها سلخاتها. علاش؟ حيت بنتها مع صاحبها في البيت وما خلاتش امها تجلس تشرب، وهبطات امها بدات كتشرب كتسكر، وناضوا مضاربين في كباري. انا يا صافي انا نزلت الارض بالضحك. وما عمرك كتلقاي مغاربة دايرين بحال هاد الحاله. امينه سيام ربي يخليك. مرحبا اختي فاطمة الزهراء. امينه هنا. ميرسي نجاري. ياسين السلام. صابرينا bonsoir الزين. شهد شهد يا شهد، وحق الله لي العظيم عرفتي، وبنات كداب زيا وبنتها، وانا عرفتي ضرني، حيت حنا المغاربة فضوني ضرني راسي. اش بالك في داك عثمان اللي كيغني العيطه وشبعان عياقه؟ اختي بالعكس انا ما كيجيني انه ماشي شبعان عياقه، بالعكس. شوفوا كل واحد كيختار الطريق اللي كتريحو. هو ما عطاتوش قرايته، راه شد البندير طلعات ليه، خليه الله يسهل عليه. انا تيعجبني اختي صراحه، انا كيعجبني عثمان. لا باقي الموعد ديال العشاء. بسمه سمحي لي ما قريتش التعليق ديالك، عاودي كتبيه لي اختي بسمه معروفي، عاودي كتبيه. انا اختي ما كيجينيش عثمان شبعان عياقه، ما عرفتش. voilà الجنسية ديالهم مخالفة للطبيعة، رجال باغيين رجال ولا اشباهم وبنات باغيين. c'est vrai عندك الحق. شيماء في بانكوك تايلاند دايرين الضحك في راسهم، c'est vrai. والله الا بصح سيام. voilà راه قالها هيفا في الانستغرام وهي شفتو. اي شوفوا اي خليجية كتعير مغربيات، اجيو شوفوها في تايلاند شنو كدير. ميرسي بلال الله يحفظك. امينه ناديه اختي بارك الله فيك. شحال عندك في الساعة دابا؟ عندي الوحدة الا ربع ديال الليل. ماجدة oui في بانكوك oui. انا غنبقى مقابلاكم غنبقى بلا عشاء. 1:00 ديال الليلة ملكه. مرحبا بك هاجر. كيستهزئ من الشلوح. انا ما شفتش هاد la vidéo ناديه، ولا استهزئ من الشلوح. راه الامازيغ هما اصل سكان المغرب، يعني ما عندوش الحق انه يستهزئ من الشلوح. ما شفتش اختي انا هاد الفيديو هذا، انا ما شفتش هاد الفيديو. مرحبا بك اختي. voilà الايوبي عندك الحق، هما دائما تيقول لك المغاربة سحارين. زاو لا اختي انا ما تنعيش في المغرب بزاف، انا تنمشي له مرة في العام. هادشي علاش الا بغيتي ديري شي projet في المغرب خص اللي يكون اللي قابلوا لك، للاسف ما كاينش. عرفتي الميساجات كيدوزو، انا ما قريتش message سمحوا لي. هيفا الشمال قال راجلها خليجي. قوم قران. لا ما غنساش العشاء، الا العشاء ما ننساش. مرحبا حسنه. مرحبا شيماء، الله يعطيك الصحة. سنة كيعرف الشلوح، ما شفتش هاد la vidéo، عافاكم صيفطوا ليا في الماسنجر اولا طاقيوني نشوف هاد la vidéo اللي كيعرف الشلوح. علاش غيعرف الشلوح؟ مرحبا الله يحفظك ليا الشيخه هنا، الله يحفظك ليا. راجلي كيبغي يمشي لتايلاند، mais كنقول ليه non نمشي انا وياك. راجلي لا راجلك. شيماء الا عندك الثقة في راجلك خليه يمشي، ماشي غير لتايلاند، يفوت تايلاند ليه. هذا هو الجواب باش غنجاوبك. الا ما كايناش الثقة راه واخا يكون ناعس حداك كتبقاي شاكه فيه. لاله ام خديجة مسكينه، والله الا في هاد الليلة اصدقائي طلبوا العفو لك لاله خديجة مسكينه. زاهو الله يحفظك ليا الزين. la vidéo كاين في شوف تيفي d'accord، دابا نشوفو. سيام قالت لكم ما ضحكش على الشغل، غير قال باللي ما يمكنش يخدم بثمن اللي كيقولوا له حيت غيتنقل من مدينة لمدينة. voilà غير حنا تنبغيو نأولو بصح. بوتينا oui في Grèce. شيماء قالت لكم ماشي غير قال جملة والناس زادوا فيه، راه الناس كيزيدوا فيه بزاف. بحال la vidéo ديالي انا اللي عرفت فيه الصحافة والمواقع الالكترونيه، واحد صحاب الحسنات شدوه قطعوه ولاحوه في اليوتيوب وقالوا اميره كتعاير المغاربة والمغرب. البنت تقدر تختار واحد يبغيها ولا واحد تبغيه؟ سؤال مهم. à mon avis انا بعدا ما نقدرش نعيش مع واحد ما تنبغيش، لازم يكون حب من الطرفين يعني، والا العلاقة ما غتنجحش. ميرسي ناديه. لويس oui طاكيني نشوف. قالت لكم ندى لا شوفوا الفيديو هو استهزاء ولا استهزاء، الشلوح راه ماشي سالين، راه غينوضوا ليه. لا لا اختي ما داكشي اللي كتشوفي ما عندكش فاش غيخلعك، لان هنا كاينه الحريات، فهمتي؟ حتى شي حاجة ما كاينه بالغصب. هو ما عادش شلوح، هو قال الناس كيعيطوا لي من اكادير نجي عندهم، كنطلب 7 المليون كتجيهم بزاف، كيحسب لهم الكاش ديالي هو ديال محمد، وهو الكاشي كيطلع حيت عنده التنقل، وراه عنده الحق، ما قالتش شي كلمة ديال بالواقع. اما ما سب ما والو، غير الناس زادوا فيه، هو هضر عفوي ما نوا والو. نساو علينا هاد خديجة فاطمة الزهراء مالك زيانيتي اختي، ملي غتكون عندي بالقيس كلها صاحبتي وما غنزيانش، اكيد غنزيان. كنقدم لكم بالقيس المناضلة السياسية بالقيس فاطمة الزهراء صاحبتي الغزالة، كنموت عليها، تابعوا ال profil ديالها يستحق المتابعة. فاطمة الزهراء اختي ما قلتيش لنا شنو رايك في هادشي اللي وقع لسعد المجرد؟ كنموت عليك بالقيس، الله يحفظك ماجدة. بوتينا لداك ال Grèce hôtel، واش جيتي لل Grèce بعدا؟ جيتي شفتي ال Grèce شنو فيه ولا؟ بوتينا جيتي لل Grèce؟ بس ما قالت لكم نور راه ما عادش شلوح، هضر على هذيك اللي قالت ليه في ماسنجر بشحال. Oui شفتها بالقيس نار على العالم، راه كسبت الراي ديالي. هند حبي فين غبرتي عليا؟ عزيزه عليا هذيك السيدة، انت عندك معجبين اختي بالقيس، تستاهل كل احترام. وشكون اللي عزيز عليه هند اختي؟ اكيد اللي عزيز عليه انا غتكون عزيزه عليه هند. توفيق مساء النور. هنوده رحبوا لي باختي هي جات. ماكس الغزال ديالنا un grand salut ابو القيس. هنوده الفنون. فين تعشيتي يا بوتينه؟ كنتي في السوفيتيل. ام وليداتي ما عليك الا تعاودي ال live حبي. هند شكون زكريا اختي اللي دار كسيده؟ انا راه باقا ما شفت والو حبي. واش زكريا المغني الغليظ مالو مسكين؟ الله يحفظك ام وليداتي، بارك الله فيك. مساء النور منى. سمعي الواتس. هند نسيت ما قلتش لك حق، راه واخا تصيفطي ليا شي حاجة في الواتس ما غنقراهاش وما غنسمعهاش، ما عرفتش عاوتاني وقع ليه نفس المشكل. فصيفط لي حبي نسالي live وندخلوا نهضروا في الماسنجر ولا نهضروا في ايمو ولا في لاين ولا في شي حاجة، راه حيت عاوتاني وقع يعني واخا تصيفط ليا ما غاديش نسمع لا اوديوات، ما نقرا لا ميساجات لا والو. هند قالت لك ناديه bonsoir. مليكة لا ما مخاصمينش انا والشيشه ما تنشيش في الدار، تنشيش غير في المحل. شيماء انا في بانكوك سوكون 3، مرحبا بك. الله يحفظك سلوى، الله يحفظك فاتي. هند اختي ما وصلني والو، اش كتقولي؟ انا صدمتيني، ما وصلتني اختي حتى شي حاجة. هند صيفط ليا دابا في الماسنجر ما وصلني والو. الله يحفظك الصفاء. سمحوا لي نهضر مع هند ونرجع. أشرف bonsoir. حسنى مساء النور. وصال أهلين. زكريا سير كنت تحشم، سير سير قلب على ما يدار، سير. احمد غدا معروضة للعشاء، غنمشي نتعشى، تجيو تعشاو معايا. حبيب قلبي عرفة، انت ذات نفسك قمر. نهاتي لا راه à chaque fois هما كيبقاو عساسين عليا، il faut تنبدا ندير شي live كيبقاو يسجلوه باش يحطوه في الصفحات عندهم وباش يبارطاجيوه في les groupes ويبقاو يعايروا، وهما راه عند بالهم قداو شي طايله وانا ما على باليش، كيزيدوا يشهروني فقط لا غير. عماد الحمد لله ربنا يخليك. مرحبا بك سعاد. خالد الغزال. امال الغزال حتى انا توحشتك اختي الله يحفظك. هناء نورك بارك الله فيك. توحه باني عندي اختي، خصك تمشي تعزي في voilà ما عندهم ما يدار نوع هادشي. mais انا ما عارفينش بانه يعني انا open minded، ما على باليش يعني. انا je sais bien بانهم à chaque fois كيتسناو فوقاش ندير شي live ويبارطاجيوه باش يبقاو يكتبوا شي عناوين مؤثرة، ودخلت كتفرج كتلقى ال live ما فيه والو. مجرد انني كنتواصل مع اصدقائي ومتابعيني على الفيسبوك وهما ما عندهم ما يدار نهار وما طال مقابلين اميره كيتسناوها فوقاش دير شي فيديو باش يهزو يصوروه ويلوحوه، قلة ما يدار. سعاد الله يحفظك الزين. موجودة مصطفى. توحى شنو رايك في هادشي اللي وقع سعد المجرد؟ زكريا خويا غنقول لك جوج كلمة قدام هاد الناس وانا عندي 54,000 متابعين. الا عندك شي كبت جنسي عطا الله افلام السكس ممكن تمشي تفرج فيها وتفرغ داك الكبت ديالك، اما لا بقيتي متبعني راه غتسمع غير الهضرة اللي غتضرك وغادي تشوه راسك، وشحال من واحد غيقرا التعليق ديالك وغيقول لك تفو عليك حيت انت عندك تخلف عقلي وكبت جنسي. فخرج بكل ادب، خرج من ال profil ديالي وداك المصطلحات اللي كتعبر على الكبت ديالك من امارات. السيد راه متهم في امريكا وفي تونس. ما عرفت اخاي، عاوتاني شوف حتى شي حد باقي ما عارف شنو كاين، وحنا ما كنتمناو ليه الا كل خير، يا ربي تفك سجنو على خير، ايا كان هذاك فنان ولد بلادنا، ما نبغوش له شي حاجة المضره. هي كتقوى الاجتهادات ان كل واحد شنو تيبدا يقول. و je sais bien لان مسالة الصحافة انا عانيت منها كثير، يعني غير في الماتش ديال الوداد والزمالك انا كنت كنعاير غير في الزمالك ولقيت صحافة مغربية كيهاجموني انا، فلله في خلقه شؤون. ميرسي ساره، تحية لطنجه. انت كلمت مايك؟ لا خلاص، انا ومايك بقينا حبايبي، يعني اعرفه مش هيعرف يقفلهولي. داكشي اللي كاين شي ما عندك الحق. عجانه على انت، لا انت كديري ال live عريانه ما كتحشميش. اش لابسه واش عريانه، ما كتمرقيش والله يعطيني وجهك. سيري ما مسالياش لك في هاد الساعة هادي، سيري ها انت اش لابسه، بغيت تشوفيني شنو لابسه قولي بغيت نشوف شنو لابسه. خرجي اختي من ال live بلا ما تعصبيني. امال خديجة صيفطات لك message، هذيك مسكينه راه شرفات وتلفات. شوفي هذيك راه دايرة بحال شي وحده، يعني انا نعطيك واحد التشبيه صحيح، هذيك دايرة بحال شي عاهره كانت كتخرج وعندها واحد القبول، شوية كبرت في السن تلفات بها الايام داخت وهي تقلبها حاشاكم تعريس، يعني تقواديس صافي. فما تديش عليها لا حرج على المرضى، هذيك مسكينه ما تديش عليها، بركة داكشي اللي فيها ما نزيدوهاش حتى حنا، ما تجاوبيهاش امل. ولا صوري لي ديري لي screenshot شوف شنو كاتبه. انا انت كتظني انه وصل للعالمية، عرفتي باش توصل للعالمية شنو خصك؟ صعيب. مريم حسناء الله يحفظك. بابلو والله القسم voilà هو خنسه قالت لكم هو دارها في ميريكان وعطاوه المنع انه يدخل. je sais عندي خبر من اصول اليابان نقدر. oui بصح. السلام ملك. وليد انت يلاه دخلتي وكتهضر، شكون اللي قال لك انا فرحانة؟ ولا غير جيتي ما لقيتي ما تكتب وانت تكتب؟ راه واقيلا لا عاودتي live غتسمع غتقول بان راني قلت بان حنا مغاربة ومهما كان هذاك ولادنا ولد بلادنا ما نبغيوش ليه شي حاجة خايبة. ما عمرك تدخل تكتب شي تعليق وتزرب فيه وانت ما سمعتيش ال live من اول. الوليد بن تركي ولا ما تسماك الله. الله يحفظك. وانت كتكتب من المغربية علاش داير ديك السمية زعما ديال الوليد بن تركي؟ زعما علاش ما معترفش بسميتك؟ ما عجبكش؟ ميرسي سيام الله يحفظك. اسماعيل هذه واحد خيتي من دوك الالاف دوك اللي ما عندهم ما يدار اللي مقابلين اميره. شكرا سيام. فردوس السلام. جلال voilà هو ما شافش بالله انا راه دعيت معاه وقلت يا ربي تفكوا حيلو هذاك ولد بلادنا وما نبغيش له المضرة وما نبغيوش ليه شي حاجة خايبة. يعني مهما ان الصحافة ومهما الناس تناول المواضيع بسخريه الا اكيد انه الحبس ما تبغيش لعدوك. فهو داخل تينقز دغيا بغى يشارك، المهم هو المشاركة داز توا. وفاء حبيبه قلبي حاب اشرح لك بعدين. ايناس الغزالة. خويا وليد الا ما الا عندك مشكلة في الفهم هذيك مشكلتك، انا غير مضطرة نبقى نشرح لك، خليك من المتتابعين واسكت. voilà اللي ما قاد بفمو هاي جاوباتك حسنه. انا راه ما تنبغيش داك التسرع في القاء الاحكام. oui voilà بغى يبان في الشاشة، مرحبا به، شداتو الكاميرا. نبيل الغزال ça va الحمد لله الله يبارك فيك. لاباس الزين ديالي. نحييكي من الاردن، تحية للاردن للناس الاردن، احلى سيام. اميره ميرسي على l'accept j'aime. مرحبا سيسار مرحبا. ميرسي حسنه. اسماء ça va merci beaucoup. دوري لينا الكسوة، ها الكسوة ها هي. كيعجبني هاد الالوان هادو. صفاء قالت وليد قالت لك صفاء ديها في راسك ياك ما انت والله ما كذبت يا صفاء عندك الحق. سعد زوينة هادي، فين ما ندخل live قبل ما عادش ما عندهم ما يدار. صفاء اختي والله القسم، شوفي هذاك راه قلة ما يدار، كوني على يقين انه هذاك راه قلة ما يدار. لو كان عندهم ما يدار، انا على يقين ما يديروش هكا. الهام non، y a pas de souci، merci. تابعه، الله يحفظك ليا ايناس البلغيتي الغزاله. دافيد توحشتك دافيد، ميرسي. حسنه c'est très joli، merci. نبيل ميرسي. منى ديور، فدوى، سي محمد ديال واحد النهار واحد الاخت لقيتها مبارطاجيه ال live ديالي، لا داعي لذكر اسمها باش ما تشهرش على داري، ومبارطاجيه ال live ومصوره كاع التعليقات ديال البنات وتكتب واو اش هاد البنات داخلين تيديروا عندها. يلا حسدونا حتى على البنات. سي محمد السلام، d'accord جلال، OK. فاطمة الزهراء ça va حبي. ندى بالحاج انا حبيبه ديالي، ما عرفتش اختي تشوفي هاد الناس، والله الا ما انا ما كذبتيش. سي محمد والسلام عليكم، راه قلت لك السلام وما سمعتينيش. انتي فين اميره؟ انتي دابا فين؟ انا في داري. voilà بنادم ما عنده ما يدار، voilà اللي بغى يهضر يلعن طويل، الله يجعلهم ما يقولوا حتى غدا العيد. الله لا يعطيها العمى، الله يحفظك اسيام. voilà صفاء راه اكاد اجزم انه ما شاف حتى live، راه غير داوي مسكين، داوي خاوي. دابا نديرو في سبوتيد، علاش لا. ارتاحوا يا الحسه ديال زوينة هاد الاغنية. شيماء oui تيتيز كيتابع تيتيز، شتي احنا تيتيز اسره مع بعضينا. والله الا مسالي قبو. ياسمين ميرسي الزين ديالي. اللهم قوي حسادك الغيرة كتقتلهم منك. ما فهمتش اختي والله ما فهمت. انا راه شوفوا انا راه ابسط خلق الله، انا راه شعبية وبنت الشعب وتنحماق على البساطة، والله يقتلني مع الناس البساط. راه ما عنديش مع داك التفرعين، وتا فرعنت جات معايا. غير انا ما تنبغيش بنادم ما عنده ما يدار، يعني انت ما كتحملينيش ولا انت ما كتحملنيش، ما تبقاش تدخل تتابع ال live ديالي، دير ليا block وهني راسك. اما chaque fois تدخل تبقى تدخل تعاير، هذا ما عنده حتى معنى. شرف الدين ما فهمتش شنو التعليق ديالك اخويا. زينب لابسه كسيوه ها هي. انا غادي عند سعد ندي ليه القفه، شكون بغى يصيفط ليه شي حاجة. فيك الخير نبيل. اسماء oui العام كله الجو سخون، oui ما عنده ما يدير. سي محمد oui partagez ماشي مشكل حبيبي. ما لقيتي فين تستاسيوني انا وفي اجي ستاسيوني حدايا. كبيتي كنحماق عليك بزاف، الله يحفظك ليا مليكة الغزالة، merci beaucoup. جيتي كتشبهي للداوديه اليوم، كنحماق انا على الداوديه كنموت عليها. ندى هذيك لاله خديجة راه سخن عليها راسها، راني فسرت لكم شنو الوضع ديال ديك لاله خديجة، انا نعاود نفسرو لكم وسمحوا لي. هذيك لاله خديجة دايرة بحال شي عاهره فتاة ليل، تتكون عاطياها الوقت، يعني انها مقبولة وكتخرج وكتفعل وكترك، شوية كتبدا تكبر كتهتر، كتكون كتلقى ليا محزقات عليها، désolée pour le terme، يعني انا استعملت مصطلح قريب لينا حنا كمغاربه، فكتلف بها الايام كدور ما كتلقى ما دير، ممكن تستغلهم في حاجة اخرى، اما غتبقى متبعني انا راه ما عندك ما يدار. من ايه يا محمد حبيب قلبي دودي، ميرسي لوليتا. توحه سعد المجرد راه شدوه في فرنسا عاوتاني بتهمه الاغتصاب. مروان ça va الزين. voilà نهضروا بالواقع، وراه داكشي راه واقع، يعني شنو كاين شي واقع اكثر من هكا؟ مهدي مساء النور مصطفى، مرحبا بك ابتسام، نورتي صفحتي. بابلو تيضحك، وراه الواقع اخي بابلو ما عنده ما يدار، واحد مسكين عنده كبت جنسي، داك الكبت ديالو تيفرغو مبقى مقابل الاميرة، هو ما فخبرش بلي الاميرة راه غضرب ليه الطب. لا ماشي مع la police، هو قبطوه بتهمه اغتصاب في فرنسا. يحيى ليه هو حضرتك زملكاوي؟ مش مشكلة عادي يعني. الله يحفظك كريم. لوليتا كضحك. حسنا ça va الحمد لله. خنسة الله يحفظك خنسة، الله يحفظك ليا بابلو. غدا غادي يخرج سعد المجردي والله يطلق صراحة مسكين، مهما كان هو ولد بلادنا، يعني مهما نضحكوا، مهما نتناولوا الموضوع ديالو بسخريه، يعني ما تبغي الحبس ما تبغيش العدوك، ايا كان هو مغربي ولد البلاد. تالف في العنوان مصطفى والله ما كذبتي. ميرسي يا حي ربنا يخليك. منى ديور الله الا دايرة لهم الحناش اختي ما كذبتيش. قصدك ادعي على الزمالك مش ادعي على الزمالك. حاضر. الله يحفظك ابتسام. ميرسي حسنه. اكيد طبعا ان المتهم بريء حتى تثبت ادانته، طبعا اكيد، وندعيو معاه الله يفكو حيلو. سعاد اختي والله ديما خلق. لم يتهموه بالاغتصاب. جاك الحمر واعر. ميرسي منى ديور بارك الله فيك. Bien sûr الحبس ما تبغيش العدوك، الله يعطيه لهادوك تاع الزمالك. برافو عليك خمسة. عيط لك سعد قالها لك ليلى وسلمي لنا عليه. ساره الحمد لله le rouge. Merci شادي. مروان الله يحفظك زاو. يحيى انت عملت حفلات بالمغرب ربنا يخليك، والمغرب كمان بيرحب. فاطمة الزهراء حبيت وحشتك. ميرسي لميا. وفاء انت حبيبه قلبي، حتى لو انت زملكاويه انت حبيبه قلبي. بصوا يا جماعة انا عندي اصدقاء زملكاويه كتير منتهى الادب ومنتهى الرقي وقمة الاحترام، يعني صوابعك مش شبه بعض، بس في زملكاويه يستاهلوا الحرق بصراحة. وياه تحا انت تشوفي يا اختي، الله يهدي ما خلق احسن. C'est vrai الله يحفظك سومه. ابتسام قتل قولي ما بقيتش بنات الناس في المغرب يحيد البنت يديها وفرنسا يتحرش بها. الواقع ان هادشي مازال متاكد منه والو. ثاني حاجة السيد مشهور والصحافة والروينه واوتيل كبير في باري وعادي يفكر في الاغتصاب، راه بزاف اللي باغيين يهرسوا المغاربة وحلين اليوم. مهدي شوف حبيبي انا ضد هاد القضية هادي، حيت دائما شي حد تيكون مشهور كيتخبى وراء الشهرة ديالو وتيبداو الناس يقولوا اول حاجة تيفكروا فيها احقا هذاك مشهور هذاك كيبغيو الناس، راه ما يمكنش يدير هكا. وكتلقى العكس صحيح، بحال واحد المثل الانجليزي تيقول لك بان الشفار ملي كيبغي يتخبى كيمشي يتخبى حدا الكوميساريه حدا البوليس، لان البوليس ما كطيحش بالهم ان داك الشفار راه مخبي حداهم. كنتمنى تفهم شنو قصدت بهاد الكلمة اللي قلت لك دابا. وتنظن راه سعد المجرد راه ماشي هو مايكل جاكسون باش غيديروا ليه معتزل مهنة العهر OK والفساد، وكتلتجئ بين قوسين لمهنه القواده التعريس، فما عندها ما يدار مقابله بنات قد بناتها. هذه هي لاله خديجة، هذه راني شرحتها لكم وراه الصحافة بداو كيكتبوا عليها بزاف. اللهم قدرني على فعل الخير. لبنى الغزالة merci beaucoup. الله يحفظك اسيام. اجي stationner حدايا نوفل، مرحبا بك. الله يحفظك يا شرف الدين بارك الله فيك. تتطور oui voilà التعبير صحيح شيماء برافو. تتطور المهنة ديالها فهمتي. طلبوا لها العفو في هذا النهار هذا، والله قسم الزوله شي فاتحة وقولوا الله يعفو عليها. ما مسالياش لها انا باش ما غنعمرش راسي بها. ما هاد خديجة لاله لقاتني كاتبه واحد ال post ما لقات ما دير، دخلات كتعاير شوية تقول لي راه دخلي قراي ال post راه تلقاي التعليقات ديالها راه ما مسحتهمش خليتهم. Voilà لاله خديجة الجراره طلعت قرايديه. Voilà عرفتي من دوك صحاب الخليج دوك اللي كيلبسوا 7 طون ديال الدب هنا و7 طون الدب هنا وعرفتي وداك. غيقولوا عاوتاني كتهاجم الخليج. انا تنعترف، انا راه ما كنحمل لا خليجيين لا بصفة عامه، ما عنديش معاهم، ما تنحملهمش. فهي وحده منهم، يعني هي كتدافع عليهم، فلقاتني كنسبهم بقى فيها الحال. هذا ما كان. voilà نوفل من عاهره الى voilà العز، برافو عليك. واختي راه داخله في الخمسينات يعني. دابا عندي الساعة الوحدة قل ثلث. اسماعيل oui voilà طلعت grade. كي جاتك نادا، كي جات شتي الفرقة، ديك الفرقة ديال بحال هكا شفتوها. سفيان برافو عليك، دايرة بحال التفو مثلا. voilà حيت انا هادوك النوع انا ما عنديش معاهم، سبحانك يا عظيم والله القسم. انا فهي لقاتني تنعرف واحد الخليجيين وبقى فيها الحال، ما عرفتش علاش بقى فيها الحال. ربما لانهم تيعطيوها اكراميات مسكينه، تتاكل معاهم طرف الخبز. اما انا مخير في دين مو كنجري عليه من الباب المحل، كنخليش يدخل عندي ما عنديش معاهم. فضرباتها النفس عليهم مسكينه، ما الله يعفو. منال انا معروضة غير العشاء حبيبه ديالي، ميرسي اطيب. اكرام bravo voilà. سناء السلام عليكم، سمحوا لي الا داز شي message ما قريتوش. voilà الخليجيين تيعطفوا عليها، تيعطيوها طرف ديال الخبز و الله يحسن عوانها، الله يعفو عليها. شي كلمة في حق سعد المجرد، الله يطلق سراحه اخويا. شوف نوفل مهما كان هذاك مغربي ولد بلادنا، يعني ما نبغوش الشماته فيه. يعني انا لقيت واحد اللبنانية كاتبه عليه بواحد الطريقة استفزتني ودخلت جاوبتها، واخا حنا نستهزئوا ونضحكوا نستهزئوا بالموضوع، وهذاك كيبقى مغربي ولد بلادنا، الله يطلق سراحه على خير. نتمنوا ما تكونش القضية معقدة بزاف. voilà هذيك الاخت خديجة من النوع اللي كيساهم في انماء العلاقة بين المغرب والخليج، الله يعطيه العذاب. والله الا صافي ما كذبتيش، الله يعطيك الصحة حسنه. اكيد انا لا اعمم، انا اكيد طبعا انا عندي صديقات خليجيين ونعمه يعني open، عقلية متفتحه بزاف، ولكن انا ما تنحملش الرجال ديالهم حقيقة، يعني ما تنحملهمش هما. نجيكم من الاخر باش ما نكذبش، انا ما تنحملهمش، لا هما لا عيالاتهم، لا هما كيدعيو الفضيلة ولا يملكونها. يعني كيعيروا بنات المغرب، كيقول لك بنات المغرب فاسدات وفاسدات. قسما بالله وانا قد كلامي وقد هذا الكلام اللي تنقول ونتحمل مسؤوليته. اجوا لتايلاند وشوفوا الخليجيات اشنو كيديروا، شوفوا الخليجيات اشنو كيديروا. راه اللي كيديروه الخليجيات راه مستحيل ديروا اكبر عاهره في اوروبا ولا في المغرب، مستحيل. راه اللي كيديروه الخليجيات واللي كيديروه رجالهم اكثريتهم lesbiennes وشواز. انا تنقولها ونتحمل مسؤوليتها. ميرسي فدوى، والله ما كذبتي بالله.